بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو نيميرو 1 اللي سميتو فورميل اكسل غادي نشوفو كيفاش كنستعملو لي فورميل في الاكسل. مثلا هنا عندي دو فاريابل اللي هما اكس و وبغيت نقلب على لا سوم ديالهم، لا ديفيرونس، البرودوي، الكوسيون اكسيتيرا و بيان البورسونتاج. كنمشي هنا مثلا وكندير ايكال هاد لا سيليل بليس هاد لا سيليل. فوالا جو تروف الريزلتا. كنمشي كنعمم هادي، سوا كندير كوبي كولي ولا كنتيري بهاد السامبول اللي هي بليس فيغ لو با لتحت. كنجي هنا كندير مثلا تاني ايكال هاد لا سيليل موان هاد لا سيليل وكن كليكي فيغ با. جو في لا ميم شوز بور لا ملتيبليكاسيون ايكال هادي ملتيبلي في الانفورماتيك راه هي ايطوال. كندير هنا سات سيليل وكنجليسي فيغ لو با باش نقلب الريزلتا. هنا لا ميم شوز كندير ايكال هاد لا سيليل اللي هي اكس ديفيزي باردون سي با سا ديفيزي كندير بين قوسين هادي زائد هادي وكنسد القوس وكنجينيراليزي وكندير كوبي كولي ولا كنتيريه بهاد السامبول اللي كاينه بليس حتى كنكمل. بغيت نفيريفي واش لا فورميل ديالي صحيحه ولا خاطئه، لان يقدر يكون عندي لي فالور ولكن ماشي لوريجين ماشي هو تاع لا فورميل. كيفاش كندير؟ اول الطريقه الاولى كنفيريفي مثلا هنا جيت وكتبت 13 فوالا 13 زائد 15 ها هي 28 تغيرات. كاينه طريقه اخرى كنمشي هنا لي فورميل فين كاينه لونغلي فورميل وكندير غوبيري لي زانتيسيدون يعني مي اتونسيون اللي خصك تمشي شي سيري اللي فيها هي كندير فورميل غوبيري هو كيعطيني واحد لافليش كيقول لي ها الريزلتا منين جات من هنا فين كاينه هاد النقطه وهادي. نقدر ندير وحده اخرى مثلا كنمشي هنا فورميل غوبيري اكسيتيرا. بغيت نحيد هاد لي فليش كنرجع الفورميل فورميل كما ما بديتش فورميل باردون فورميل سيبريمي لي فليش. كاينه طريقه اخرى كنكليكي على لا سيل اللي فيها لا فورميل وكنمشي فورميل وكنقول ليه افيشي لي فورميل كيعطيني جميع لي فورميل اللي كتبت في هذه الورقه. ها هما مثلا هنا ومن هنا كيمكن ليا نعرف واش لي ريفيرونس هما هذوك ولا لا. هي هنا كاينه خضراء وهذه زرقاء يعني هاد لا فورميل راه داخلين فيهم هاد لي سيل. باش نحيد هاد لي فورميل كنكليكي هنا صحيح. كنتمنى عرفتوا دابا البرانسيب ديال كومون كري ان فورميل في الاكسل. دابا نمشيو ليكزيرسيس الثاني حتى هو غير باش نفهمو مزيان. عندي هنايا كنمشي لتي اش تي كنعرفها كتساوي باردون ايكال بري انيتير ملتيبلي بار الكونتيتي وكنعمم هنا كنجبد لا ميم شوز. هنا بور لا سوم كنكليكي على كنخلي هنا باردون وكنمشي لاكوي. كاينه واحد الفونكسيون هي حاطه هنا اسمها سيغما كيدير ليا لا سوم ولكن نحضي نشوف فين كيغنيلوطي. فوالا لا ميم شوز بور تي تي سي كتساوي تي اش تي ملتيبلي بار ان بليس بورسونتاج ديال تي في كندير ايكال ها تي اش تي ملتيبلي راه الفورميلا عندكم في ليكزيرسيس ملتيبلي بار ان بليس 20% نكتب 20 ولكن ما ننساش نحط حداها البورسونتاج يعني 20%. Voilà. Et je généralise. Pour la somme de TTC, mais ça y est. J'espère فهمتوا دابا comment on crée un formule et comment نعرفوا كيفاش منين جات. هنا c'est un exercice bien sûr, il est facile. Soit que je fais la somme des deux colonnes, ou bien je tape, je cherche la fonction somme. Voilà. La même chose ici, la somme. Et je généralise.
نمشيو une autre chose, voilà, par exemple, ici, je veux calculer la somme de consommation par trimestre, par voiture et par trimestre. كنمشي هنا كنكليكي على هذه كندير لا somme ها هي وكنعمم هنا لا ميم شوز هنا total par trimestre, voilà, وكان généraliser. دونك ندوز لحاجه اخرى اللي هي لي ريفيرونس فواحد لا ستيليل وبيان فواحد الفورميل. شنو هما لي ريفيرونس؟ كاينين ثلاثه الانواع ديال لي ريفيرونس. كاين ريفيرونس رولاتيف، وكاين ريفيرونس ابسولي، وكاين ريفيرونس ميكس. غادي نشوفوا اولا شنو هما لي ريفيرونس رولاتيف. فمثلا هنا نسل عليه باش ما تصدعنيش، هنا عندي لي نوت. كنعرف التوتال كيساوي égal la note multipliée par son coefficient وكنجليسي vers le bas. علاش درت هاد ليكزومبل؟ باش تعرفوا شنو هي غولاتيف. هنا كنشوف كاينه سي 5 ملتبلي بار 5، هنا سي 6، هنا سي 7، سي 8 اكسيتيرا. يعني انا كنزل الفورميل وهو كينزلها مع لي لين، يعني غولاتيف نسبيه. بينما سكون ابيل ابسولي ولا مطلقه، فمثلا هنا عندي بغيت نكالكيلي تي اش تي باردون كيساوي البري انيتير multiplié par quantité. هنا عندي لي ستيليل غولاتيف، ها هو غادي يعطيني ديال الريزلتا ديال لو ريست دو لا لين. هنا بور لا سوم كنمشي هنايا، باردون ماشي إيسي، هنا كنجيب الريبون بعداك وكنكليكي على هاد لا سامبول اللي هي كدير ليا لا سوم ديال تي اش تي. بور تي تي سي، تي تي سي كاينه كا بارتيكولي، يعني كيساوي تي اش تي multiplié par 1 بليس هاد البورسونتاج ديال تي في ا خاصو يكون فيكس لجميع لي زارتيكل، يعني خاصو يكون ابسولي او مطلق. باش نردو ابسولي، ملي كنكون فوق هاد لاسيلي كنكليكي فوقها، كنكليكي على واحد لا توش راه كاينه في الكلافي فوق اسمها اف 4، فوالا. كنلاحظ بان دار ليا دولار قبل من السي ودولار قبل من 17، يعني فيكسا ليا هاد لاسيلي باش تعمم على الباقي. كنجبد فيغ لو باك كوم توجور، فوالا. كنشوف هنايا دائما هادي غولاتيف، ولكن سي 17 دائما كتبقى لا ميم، فوالا. حتى إلا نزلت مثلا هنا لتحت دائما سي 17 ابسولي او مطلقه، بينما هاد تي اش تي غولاتيف يعني مطلقه. ديك الحاجه اللي كتبقى فيكسي ليهم كلهم ملي كنوصل ليها كندير اف 4، واحد لا توش راه كاينه في الكلافي الفوق. نتمنى فهمتوا هادي. نمشيو للكات الثالثه اللي هي كتسمى، باردون نسيت هنا ما درت لا سوم، با دو بروبليم، اللي هي سكون ابل formule ou bien référence absolue, pardon, mix. هنا عندي واحد الكا طابلو دو ملتيبليكاسيون، ماشي الغايه منها باش نعرفو طابلو دو ملتيبليكاسيون، الغايه باش تفهموا شنو هو ميكس، لان الطابلو يقدر يكون طابلو دي زانتيغي دي طو اكسيتيرا. فيه ان لين فيكس ان كولون فيكس، يعني ميكس مواتي مواتي. كنجي هنا وكندير ايكال هاد لاسيلي اللي كاينه في لا لين، كنابويي على اف 4 une fois, deux fois, كتعود عندي 35 هي لي فيكس. جو ملتيبلي سا بار هاد لاسيل، ولكن هاد لاسيل كاينه في ان كولون، سي لا كولون كي دوا اتر فيكس. كنمشي هنا لا ميم شوز وكندير ان فوا، دو فوا، تروا فوا باش نفيكسي لا كولون. شوفوا مزيان لا فورميل باسكو تفهموها، لان هي ان بو بلي ديفيسيل نسبيا للشي لاخر. كنعمم صافي. Donc, je récapitule qu'il y a trois sortes de références, bien d'adresse ou bien d'origine, ou المصدر. إما كيكون relative نسبي، هنا ما كاين حتى مشكل، ولا absolu مطلق، هنا خصني ندير F4، هذيك لاسيلي اللي كتكون ليهم كلهم.
ou la mix, c'est-à-dire moitié absolue, moitié relative. Ça y est, j'espère que vous avez bien compris. Je vous laisse le temps pour bien réfléchir à d'autres choses qui doivent être مثلا absolue ولا relative ولا mix. والى اللقاء في الفيديو الثاني ديال لي فورميل غادي نشوفوا فيه دوطخ شوز اللي هما لي فورميل كونديسيونيل فورميل كوندونسي اي لي فونكسيون ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.